حنا غاديين دابا الفيلز، كلينا الرغيف ديال الشحمه وبغينا نهضموهم، وقلنا ما غاديش ناخذوا لا مترو ولا حتى شي حاجه، قلنا نتمشاو تقريبا 10 كيلومتر غادي نتمشاو. بغيت نوريكم هاد المنظر هذا زويون. هنا كيصيدوا، كاين اللي كيصيد الحوت، مره شفتهم تيصيد الحوت، زوين صراحه. المهم هذه هي الطريق هذه اللي وريتكم ديال الماء، والفوق هذا راه ديال المترو. المهم هاد الديور هادو حدا هاد الماء هذا او فيلز، ها انتم ها كل ما تبارك الله ما شاء الله. شتيو؟ وهنايا المترو اللي كنكون فيه دائما كنمشي فيه، وهذا اكيد الجسر. انا دابا تحت الجسر. هذا هو اوتيل، هذوك الجوج اللي كتشوفوا هو اوتيل بيلا سكاي في هذا الشارع اللي هو ستاد بولفار. كي راه بقى نشيهم هادو. شوفوا الجرادي هنايا حدا فيلز. فين كيلعبوا الدراري. تيرا هاد الكره كيدير لهم زوينين. تيرانا تما كيبانو تما، بلا ما نطلعو نصور لكم تما راه باينين. لا بلاش ما نطلعو. والعمارات دايرين بهم، السكن دايرين بهم. المهم هنا كل حي عنده البلاصه ديال اللعب ديال الدراري، كل حي فين ما سكنتو كاين فين يلعبوا ولادكم، يعني ما تخافوش عليهم نهائيا. شوف هاد الشمس دابا هكا، الشميسه وهاد الطبيعه وهاد هاد الورد. ها انت حمات الشمس دابا سبحان الله. هذا تمثال هنايا في هاد المنطقه هذه. المترو راكم شفتوه، هذيك العلامه الكحله تما ما عرفتش شنو هي هذه. هنايا حاشاكم ها هما البلاستيكات، شتيو هاد البلاستيكات على ود حاشاكم الكلب ديالكم الا دار شي حاجه وسخ خصكم تهزو. وهنايا فاش غادي تحطوا، هنا تحطوا بلاستيك، وهنا الميتال، هنا ريست لاي ماكله بقات لكم. وهنايا هذه عباره على وجه ها هي هكذا مفروقه. المهم لاي بلاص تبارك الله عندهم كبير صراحه. ها هي روعه. وتما العمارات. اما هذا هاز الحمل هو انا. الحمل ديالاش يا ترى؟ الحمل ديال المطارات يتحلوا باش نمشي عند المهمات. ها الحمل اللي هزه انا، شتي صراحه صوره معبره بزاف. الله على لي فخوي في هذا الصيف. عنب، بطيخ، فريز، لاح، اناناس. واو اناناس ب10 15 درهم. لا غلاس مارس بونتي وتويكس كيدير 20 كرونه.
هذه بيلكا، هذا اللي جاتو. مم. 32 الوحدة الحبة، أو يعني الباكية هذه. هادو كيكس أو بسكوي. ماكارون. 28. لي جاتو. هذه ديال فريز، هذه ديال مارسيبان لوز. هذا احسن عصير ديال بلوبير. انتم ما عرفتوا هذا ما عرفتش كيسميوه بالعربيه البلوبير. واو روعه. توت البري بالعربي، توت البري. هذا سولتني عليه اختي نعيمه، هما كيشريو غير الكيكس بحال هذا بالباكيات، وهما كيديروا لاصوص باش كياكلوه. حنا عندنا هنا كيواجد فيه لافاش كيري، كتاكلوا مع لافاش كيري هكا، اللي كيسموها تشيز ديبرز من لافاش كيري. دايرين له ثمن، طيحت الثمن، دايرين له 20 كرون. هذه باستا سالات مع الكرافيت ب 15، كانت ب 35. هنا الدجاج، هذه كلها ب 25 كرون، دجاجة محمرة. المهم هادشي الماكلة اللي هي واجدة. بيتزا 2 ب100. هذه لازانيا وهادشي كله واجد. الماكلة هذه الواجدة. ايوا كلكم اللي هو بيبي. هذه المهم هذه الماكله كتكون واجده. انواع ديال لي فرomاج عندهم صراحه، الدنمارك معروفه. هذا فيه كمون، كاين العادي وكاين اللي فيه كمون. شوفوا هذا الحجم هذا ديال الفرomاج دامبو، فيه 2 كيلو. يا مي ثقيل، 2 كيلو 92. وهذا سوبر مارشي اللي سميتو بيلكا في كوبنهاجن. هذا النوع الثاني ديال دامبو، اللي هما هادو تيكونوا الوزن ما تيكونش بزاف، تيكون نص كيلو ولا كاع 931 غرام. ها هي 931 غرام. المهم انواع ديال لي فرomاج تبارك الله ما شاء الله. كاين هذا كول اوست اللي هو الفرomاج الذهبي تنقولوا. هادشي انواع ديال الفرomاج هكا، الكره كبيره. شي كله فرماج ما شاء الله عليه. هذه وين، هذه جبنة بوك بالعربية. تبارك الله ما شاء الله، انواع ديال لي فرماج.
الحوت المدخن، هذا كله مدخن. هذا الحوت الحي. لاكس. جميلة، هاد شوف. دا انواع ديال السومون. سلمون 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 تاع السومون، راه مشيت سومون سومون فرونسي. وي. سلمون بالانجليزيه، لاكس بالدنماركيه. وهذا مفرسي هذه الكفته ديال الحوت، فريكاديلا، فيسك فريكاديلا. شوف فيهم 25 هادو. اللحمة واه. الخضرة هذاك البيض اللي زوين تما، شتي؟ في ذاك الطفلين واه، اللي رانا صايمين. بحال صايمين كنتوحموا على الحوت دابا. هانتوما انواع ديال الفرماج. فين ما مشيتو غتلقاو هاد لي فرماج بزاف بزاف بزاف. الدنمارك يعني كيعشقوا شي حاجه سميتها لي فرماج في الصباح وفي العشيه. ديسير هذه قطعة ضعفت. هو هذا جيجو تاع فهمتي؟ جيجو خنزير. لا جيجو كيقولها كتفة تاع فرماج. لا ماشي كتبت تاع فرماج. والله العظيم فرماج صح والله. اولي ديري عليه شوفي. بيرسا بيرسا بيلسا بيرسا هذيك. شوف التلفزيون قداش البورصه ديالو شحال. ما عرفتش. المهم كبير بزاف. المهم سوني شوفوا شحال كبير. واو. اونسكول فين كيستاوس هادي؟ في مافياس. او 85 في مافياس. اوي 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 هذا خصو فيلا. هذا عادي، هذا 75. هذا 50. هذا 55. او دي 1000 كرونا. فهم هنا اوكي. هذا 8500 كورونا بما يعادل مليون و 200 درهم. 2000 درهم. مليون و2000 درهم. 10000 درهم و 12000 درهم. واو. هذا سوني. هذا سامسونج جداد جالاكسي اس 20 الترا 5 جي. هذا كيدير 7000 كورونا. هذا 8499. هذا 10499 يعني غالي غالي غالي، فوق ال 10000 درهم وفوق 12000 درهم وفوق 14000 درهم صراحه. هذا 8000 كورونا. هذا التلفزيون تا هو سوني اللي دايرين فيلت. دابا حيت على ود كوفيد ممنوع نجلسوا هنا، رغم ان دايرين فوتويات، رغم ان دايرين كلشي ممنوع. حتى هاد الجليسات هادو دابا على ود كوفيد ممنوع الواحد يجلس، ولكن زوينين صراحه كنا نجلسونا فيها. هنا اللي بغى يدير الموسيقى، اللي بغى يسمع، اللي بغى يشحن، اللي بغى اي حاجه. الحوايج ديال الصيف بداو دابا صافي كلشي محلول الحمد لله. هي 20%. واو
حاجة روعة. هنايا دايرين هاد الباخره هكا ديال الخشب بالشراع ديالها. هذا صراحه جديد ماشي شي حاجه اللي هي قديمه، دايرينها بفيلت. هنايا يلعبوا الدراري. الريحه ديال فيكتوريا سيكريت كتحمق. هذا هو فيلت فاشن كوارتر. المهم هذا هو المول تاع فيلت، نقدروا نقولوا عليه مول. شوفوا الجلسات فيلت اللي داروا دابا جدادين، ولكن بلا جدوى، لانه دابا حاطين لكم الخيوط هكذا بانه ممنوع الواحد يجلس. يعني صراحه احنا عينا وجايين ماشي من الدار لهنايا، مفروض نرتاحوا، ولكن دابا على الكوفيد 19 ممنوع الواحد يجلس. دايرين لنا هادشي كاع محوطينه. المهم معليش، جينا دابا الكيس تنشوفوا كيس. المهم حنا غازا كنتساراو، شفنا زاغا ما فيها والو. هذا كيدير 899 من كيس. المهم هادو كيس كاع البساطم ديال كيس شحال كيديروا؟ 449. صراحه زوين كيس، فيه بزاف ديال الحوايج. هاد البسكليته هادي عندهم الايس كافي بشحال 32 ولا 39؟ 39 دايرينها في هاد البسكليته هادي زوينه. هادي ماغازين لي فيلت. جينا زعما كنرتاحوا شي شويه. المهم ها الجلسه الثالثه ولا الرابعه ولا الخامسه، ولكن ممنوع الجلوس. هي ابهول فابوت، يعني تجمعوا هنايا ممنوع. هذه لامبه. شتي الجلسه كي دايره صراحه باش تحنوا تليفوناتكم بكلشي. شوفي الجلسه زوينه روعه صراحه. والشجره الثانيه حتى هي هنايا في الهائل ديال الفيلت. شوفوا القعيدات ولكن للاسف حتى حد ما يجلس على ود كورونا. هذه قدامها بلاصه اخرى غادي تشوفوها، نوريها لكم. شتي هانتوما شتي كي دايره اللامبه كي دايره. هنايا الهائل شتي. المهم فين ما كتمشيو كتلقاو فاش ترتاحوا فاش تجلسوا، ولكن للاسف دابا ممنوع. هيا لونج مو ايك بينوت غرون كوفيد 19 باش الناس زعما ما تجمعش. بلاتي جميله نصور هذا الفيلت هذا المكازين. هانتوما حنايا باش نقول لكم على السنتر. ها هو فيلت سطوه ماغازين. هانتوما باش تعرفوا بانه هم حالين، ولكن بلي بريكوسيون بحال تيقولوا. هانتوما هنا باش الناس تجمع وتجلس ما كاينش، يعني حالين صح،
والناس كتخرج كتقداو كل شيء، ولكن ممنوع الجلوس نهائيا. فصراحة كل شيء مسدود. هانتوما الكلاسي كلهم ممنوع، شتيو ممنوع شي واحد يجلس فيها نهائيا. ها كل شيء داير له السراج ولا اش كيسميوه السياج ولا السياج ولا ما عرفت. المهم ما كاينش اللي يجلس. في الاول كنا كنجلسوا عادي، دابا لا، على ود كوفيد ممنوع. تمثال الحرية فيلز حدا واحد الريستورون. واو صراحة ريستورون روعة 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 روعة. مايوات كالفين كلاين، شورتات، كنت هنا حاطين 1.5 متر. هاد مايو زويون كالفين كلاين صراحة. جينا نرتاحوا في قهوة، عاد دخلنا دابا، بغينا غير نرتاح واحد 5 دقائق وغادي نمشيو لان عندنا تمشيه زوينه صراحه. هاد الكافي المهم عرفتي حنا مع المشي بزاف تمشينا، غنمشيو ناخذوا شي حاجه ناكلوها برا وعاد غنمشيو للدار ان شاء الله. المهم دوزناها تفويجه غزاله. انا فطرت برغيفه الشحمه، ما شكيت عليكم نقولها، ما شكيت عليكم لانه بالفعل صعيب واحد يفطر بالشحمه وانا ما عنديش مراره. هذاك الشيء باش كنت لازم خصني نتمشى بزاف بزاف بزاف. المهم كافي ستراسبورغ عارفينها، هذا الشيء اللي جالسين بعدين على بعضياتنا انا وجميله، بيناتنا 2 الامتار. لا غلاس لا غلاس لا غلاس. واو مانجو، ولكن ديال اسبانيا احسن. هذا المنت مع الشكلاط، هذيك اكيد فانيليا، هذيك تاع الحامض دلاح. واو ليميتد اديشن الاوريو صراحه كيشهي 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 بزاف، وسيرتو المانجو. انا كنحماق على المانجو. هاي الاثمنه، ها الشوكولات الفامدغيك. هنا جينا سالينا من فيلت، دابا حنا كنتمشاو وجميله رمات هذاك الخبز كله اللي كانت جابت معاها باش الا كاينو شي صدقة شي صار. المهم ديهم دارها صدقه، الا كاين شي حوت ولا كاين شي حاجه يجيو ياكلوا. خايفه تليفوني يطيح بكثره العيا. اليوم تمشينا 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 بزاف، ماراطون درنا والله الا ماراطون صراحه روعه. حنا عاد خرجنا من فيلت اللي هو هذاك مول كبير، وغادي نمشيو فحالنا نتمشاو. تمشينا مزيان، والله الا تمشينا مزيان روعه. هذه المنطقه ديال الاما ديالنا. فيهم ديور زوينين صراحه. المترو
صراحه منظر روعه. حنا كلينا وغاديين دابا كنتمشاو. بغينا نوريكم المنطقه اللي كنا فيها اللي كتسمى يوغاستاد، اللي فيها الفيلز، اللي هو الفيلز اللي هو المول الكبير اللي عندنا هنا في المنطقه فاش ساكنين. هادشي اللي كاين. شوفوا هنايا دايرين الكراسه هكا على البحر، اللي بغى يجلس. شفتوا على منظر خيال صراحه. زوين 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 بزاف. شوفوا هنايا هانتوما كي كتشوفوا حنا جينا، وهنايا شوفوا اش دايرين ليهم. هانتوما دايرين ليهم تواليت. هنا دابا حيت مشغوله مكتوبه اوكوبايد او اوبتيا وبالالماني بيزيتس، وكتبين لك حط دعس على هذه وغادي تدخل للتواليت. صراحه فكره مهمه بزاف بزاف. المهم انتم كتشوفوا هذه التواليت بلي اوتوماتيك رينغات رينغيوات وديزانفيكسيا افتا فيربو، يعني خرج السيد حتى ما يدخل ما غاديش تحل التواليت حتى كتنظف راسها. and after each use this toilet is automatically cleaned and disinfected. this toilet road not مش عارفه هذيك بالالماني فري. دابا راه فري، دابا ولات فري. دابا غادي نبرك هنا. هاي تحلات. شتيو هانتوما هادي غير في الزنقه. اللي بغى هذا انا ما بغيتش ندخل للطواليت الصراحه، واخا راه تعقمات وكلشي كاين كلشي فيها وزوينه. وي ما غاديش ندخل ليها. المهم كتعتق صراحه انه في الشارع العام، في الشارع العام زوينه روعه والله. الا اقسم بالله فكره روعه. انتم شوفوا كيف كتشوفوا في الشارع. انا غير بغيت نوريكم. زوينه سيرتو بالنسبه للرجال مخيره. اي واحد كيستعملها كتنظف راسها وكتعقم راسها عاد كيدخل ثاني وكتحل. روعه فكره زوينه. ديانا دابا جيت لقيتها كدير التبوله. هذه شلاضه لبنانيه، المعدنوس ومطيشه وبصله، ولازم يكون فيها ديك البصله طويله انا ما جبناهاش. وهنايا البرغل بلاتي دينا هذا البرغل شي شويه. هذا ما كيطيبش اصلا ديانا، ما خصكش طيبي. هذا كديري غير في الماء ما تيطيبش، ما خصوش يطيب. هذاك البرغل الصغيور ما خصوش يطيب. هي طيبات ودار بحال الكسكسو صافي. كيتخلط هذا الشيء كامل كتكون شلاضه بالبرغل. وغادي نختم معكم الفلوغ هنايا بهاد الشلاضه ديالنا. وانا كندير هادو. المهم جيت دابا عرفتي ميتين انا وجميله، ما قدرناش صافي. حيت جايين بعدا الكوزينه راه تقربلات كيصاوبوا هادشي، كيوجدوا الماكله المدرسه ديالهم غدا ان شاء الله. غنقول لكم سلامه في امان الله. باي باي.